صباح الأمل والتفاؤل ومساء الخير على كل متابعين قناتي. النهاردة القصة اللي معانا بإذن الله هتعجبكم وتنور رضاكم. لسه جاي من الشغل ودخل عليها الأوضة، لقاها قاعدة بتتكلم مع واحد وصوتها كان واطي، وكان واضح كده إن هي بتكلم راجل. ولما سألها انتي بتتكلمي مع مين، قامت وبهدلته وقلت أدبها عليه. صاحبة حكاية النهاردة بتحكي مشكلة حصلت مع باباها ومراته، وبتقول إن احنا كنا كويسين جدا مع مرات أبويا، لكن لأن أبويا بعد وفاة أمي اتجوز الست دي، واتجوزها من حوالي 11 سنة، وبعدها بكام سنة خلف منها ولد اسمه أحمد، وأحمد ده عنده دلوقتي 9 سنين. صاحبة حكاية النهاردة بتحكي مشكلة حصلت مع باباها ومراته، وبتقول إن احنا كنا كويسين جدا مع مرات أبويا، لأن أبويا بعد وفاة أمي اتجوز الست دي، واتجوزها من حوالي 11 سنة، وبعدها بكام سنة خلف منها ولد. الولد دوت اسمه أحمد، وأحمد عنده 9 سنين دلوقتي. مرات أبويا دي كانت أصغر من أبويا بحوالي 7 سنين، كانت لسه صغيرة، لكن أبويا دلوقتي سنه بقى في أوائل الستينات. وفي يوم من الأيام أبويا كان لسه جاي من الشغل وتعبان، ودخل أوضته على طول. بس لما دخل لقى مراته، لقاها بتتكلم بصوت واطي قوي، والظاهر كده إن هي كانت بتتكلم مع واحد ومش عاوزة حد يسمعها. ولما أبويا دخل عليها الأوضة سألها انتي بتكلمي مع مين دلوقتي، كشرت في وشه وقعدت تزعق وبهدلته جامد جدا، وكمان كلمته بأسلوب مش كويس. ووقتها سابته ودخلت تنام جنب ابنها في الأوضة التانية عشان تقدر تسيب له الأوضة براحتها. المهم أبويا خد في الوقت دوت تفكير كتير جدا في الموضوع ده، واكتشف إن هي بتخونه وبتتكلم مع رجالة كمان. قعد يفكر كتير يعمل معاها إيه عشان يثبت إن هي بتتكلم مع حد من وراه، وبالذات إنها بتكلم راجل في الوقت ده. جاتله فكرة إن هو ينزل على موبايلها برنامج تسجيل مكالمات، عشان بس يعني يقطع الشك باليقين. بعدها خلاها نايمة في أوضة ابنها، وسحب الموبايل من غير ما هي تحس. وبالفعل أخد الموبايل ونزل البرنامج عليه عشان يعرف ويقطع الشك باليقين زي ما قلت لكم قبل كده. وبالفعل تاني يوم ساب لها الموبايل جنبها ومشي راح شغله. ولما رجع حطت له الأكل ودخلت تنام جنب ابنها، وبرضه سابت له الأوضة. وهو اتغدى وخلاها لما راحت في النوم راح واخد الموبايل وفتحه عشان يسمع التسجيلات من البرنامج اللي هو منزله. وبالفعل أبويا اكتشف بعد ما سمع المكالمات كلها إنها على علاقة مع رئيس القسم بتاعها في الشغل، وكمان بتتكلم معاه في كلام ما يصحش حتى إنه يتقال غير لما يكون ما بين الراجل ومراته بس. وأكيد مش هقدر أوضح أكتر من كده، كان في وقتها بينهم كلام كتير قوي، والظاهر إن هما كانوا على علاقة من زمان، وبالأخص يعني لما خرجت من البيت ونزلت اشتغلت. هي بتشتغل في فندق كبير ومعروف في خدمات الغرف. أبويا طبعا بعد ما سمع المكالمات اللي بينها وبين الرئيس بتاعها اتصدم، اتصدم صدمة كبيرة جدا، لدرجة إنه كان